أنا آخر القطرات جئتك زائرا، في باله ذكر الرضا لا يغفل. قد جئت من أقصى الهموم تبتلا، وسكرت باسمك كيف لا توسل. ودخلت روضك كالغراب ملوحا، وخرجت منها كالحمامة يهدل. والغبة الصفراء مذ أبصرتها قالت لكل الزائرين تهللوا. مولانا يا رضا يا أنيس النفوس، مولانا يا رضا يا شمس الشموس، مولانا يا رضا يا كريم يا عطوف، مولانا يا رضا